صباح الخير وكل الخير. صباح الورد، صباح الحمد على الصحة والشكر على العافية والذكر والتسبيح والشعور بمعية الله. صباحكم تفاؤل وإيجابية. السلام عليكم ولا صباح الخير عليكم. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ما عرفتش معاش غادي يتلاح لكم هذا الفيديو. المهم انا كنمونط لكم مع الصباح وغنشارك معكم الصبيح ديالنا وفين مشينا وجينا بشهيوات لي بسيطة وزوينه كتجي كتحمق، ومرة مرة كنبغيو نوعو في الفطير ديالنا وغينفعوك ان شاء الله حتى في ال goûter الوليدات. علاش لا البنات؟ الصباح هذا قلت علاش لا، عندنا نهار في السيمانة كنكونوا مجموعين، هو النهار ديال الحد، كيكونوا الوليدات كيكون مول الدار، كنا كنفطروا مجموعين. كنبغي نصاوب شي فطير اللي يكون زوين وشي شهيوات اللي يكونوا غزالين صراحة اللي غنفرحوا بهم ونفرحوا الوليدات. ماشي البنات حتى يكونوا الضياف عندنا ناكلو في المويعنات الزوينين وفي الحويجات الزوينين. صراحة هذه هي اللي وليت كنآمن بها، ما يعني اي حاجة جديدة ناكل فيها انا الاولى، انا ووليداتي، واي حاجة زوينة نصاوبها لوليداتي، علاش لا. كيف ما كتشوفوا البنات الصباح هذا مهم وجدت واحد الكيكه اللي هي عادية، المهم درتها بالنكهه ديال الحامض، ما شاركتش معكم اللقطات من الاول. كيكة عادية البنات، المهم زيد فيها غير الحامض وكنديرها في هذا ال moule هذا، وغادا هنايا نعمرها بالكريمه اللي فيها جوج كيسان ديال الحليب وجوج معالق ديال النشا، وغادا نزيد معاهم شوية ديال الشكلاط بيض، هذا اختياري يعني شكلاط بيض. ومن بعد البنات غادا نكهها بمعلقه ديال الكراميل اللي كان تواجد عندي، الصراحة كان عندي في الثلاجة، كنت مصوبه راني شاركته معكم البنات. صافي غادا نكه به، وهذا الشيء اللي كاين البنات. ولكم الاختيار، يمكن لك تحكي قشيره ديال الحامض حتى هي كتجي المذاق ديالها غزال. وانا الصراحة هنايا البنات سقيت هاد الكيكه، الوليدات كيبغيو كيكة تكون مسقيه وكتجي رطبه، صراحة كتجي واعرة. سقيتها بال sirop ديال الحامض والسكر، وغادا نخليها حتى تبرد وندخلها للمجمد. وبصحتنا وبصحتكم، علاش لا ما نتمتعوش في الحياة البنات. وصراحة من القليل نوجدوا الكثير، الانسان هو ينظم حياته وينظم الوقت ديالو. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. صافي البنات الكيكه بعد ما بردات وجدات، غندير ليها اللوز. هنا الصراحة البنات زوقتها باللوز effilé ولا بالكاوكاو، المهم داكشي اللي عندكم يمكن لكم تزينوا به الكيك ديالكم. حنا هنايا يعني داكشي اللي عندنا من القليل غنوجدوا به الكثير، هذا هو الشعار ديالنا. المهم البنات مرة مرة كنبغيو نتفنوا على الطبيله ديالنا وكنبغيو نوجدوا شي فطير زوين صراحة مرة في السيمانة، علاش لا ما نبرعوش روسنا اختي. الحمد لله اللهم اديمها نعمه. هنا البنات صافي الكيكه غادا نحطها على جنب وغادا ندوز نصاوب معكم بغرير اللي كيصدق حتى هو واعر ان شاء الله. غنشارك معكم الصراحة البنات شهيوات زوينين، وكيف ما كتسولوا عليا كنقول لكم شكرا لكم بزاف البنات، لا يخطيكم عليا. قلت مرة مرة نبقى نطلع عليكم، علاش لا، كيف ما طلبوا مني بعض الاخوات قال لي فاطمة ما تبقايش تعطلي علينا. هنا البنات صراحة هنايا خلطت البغرير، بغرير كندير البنات زلافه ديال السميده رقيقه مع زلافه مع عامراج ديال الدقيق الابيض والماء، وهنا كنخلطو بالخميره بلديه، كندير واحد جوج معالق ديال الخميره بلديه مع جوج خمارات وشوية الخميره ديال الدار وواحد المعلقة ديال السكر، وكنطحن مزيان وكنخليه حتى يخمر، وديك الساعة كندوز مباشرة كنطيبو. هذه هي الطريقة الا بغيتي البغرير ديالك يصدق معاك 100% وما غاديش يحشم بيك اختي. ديري هاد الطريقة ورجعي ليا الخبار، وما تخليش البغرير يعني الخليط ما يكونش جاري، يكون شوية عاقد، يعني شوية ماشي جاري بزاف. هذه هي الطريقة البنات، وتكون عندك المقله تكون زوينة صراحة. من طبيعة الحال تكون المقله مزيانه اللي كطيب بغرير مزيان وما كتلصقش. صافي هذه هي الطريقة البنات ديالي. بعد ما كنطيب البغيريرات ديالنا نستمر حتى كنطيبهم كلهم. هانتوما البنات شوفوا راه تبارك الله كيجي مهبر وكيجي زوين وكيجي كله مثقب، كيجي واعر وكيجي محمر البنات. الصراحة هذا البغرير كيجي زوين، وبخصوص البنات بالخميره بلديه ما غاديش تندموا عليه، جربوه ورجعوا ليا. هادشي اللي قسم الله، الحمد لله عليها نعمه. هادشي اللي كاين الاخوات. المهم مرة مرة نفرحوا روسنا ونفرحوا وليداتنا ونوعوا. صراحة قلت مرة مرة نبقى نشارك معكم الفطير ديالي. بنات ديال الانستغرام راهم كيعرفوا هادشي، وكنبقى نشارك معاهم يعني داكشي اليوميات ديالي في الانستغرام. بنات اليوتيوب اللي سمحوا لي وليت كنتعطل عليكم شوية، هادشي اللي خلاني صراحة وليت كنتعطل، والله الا غيسمحوا لي وصافي. هادشي اللي كاين الاخوات، وبقاو معايا ما تمشيو فين. ان شاء الله غنشارك معكم النهير ديالنا، وغنشارك معكم واحد الخريجه اللي غزاله ما شاء الله، غنساريكم معايا علاش لا. البنات ما تنسونيش، اللي باقا مازال كتفرج حتى لدابا ما تنسينيش اختي من داك ال like، علاش لا البنات، باش يطلع الفيديو وشوفوا الناس اخرين يتفاعلوا معاه. ان شاء الله الا تفاعلتوا مع الفيديو طلع ليا الفيديو البنات غتشجعوني، وكنبقى نحط لكم يعني كنزعم وكنبقى نحط. ملي كنشوف التفاعل ما كاين الصراحة هو اللي كيخليني بديت كنرجع شوية اللور. المهم البنات ما تنساوناش من ال like ومن التعاليق، وقولوا لي كيفاش شنو بغيتوني نبقى نحط لكم، اللي بانت لكم شي حاجة في الفيديو ما هياش. المهم انا كنتقبل التعاليق ديالكم كاملة، كي زوينة كي الخايبة علاش لا، كلشي كنقراه وكلشي كنجاوب عليه، كنجاوب البنات ما كنبخلش عليكم. وهنا البنات صافي غادا نوجدوا الصوينيه ديالنا والفطير ديالنا. المهم البنات انا قررت ما نبقاش صراحة البنات انا قررت نبقى ناكل في المعينات الجداد، اي حاجة شريتها ناكل فيها انا الاولى، انا وليداتي علاش لا. صراحة حتى حاجة ما دايما في هذه الحياة، نبرعوا راسنا، نبركوا في بلاصة زوينة، ناكلوا في معينات جداد، نديروا شي حاجة زوينة اللي نفرحوا بها روسنا. الا ما فرحتيش اختي راسك راه ما كاينش اللي غيفرحك، ولا ما عطيتيش القيمة لراسك ما كاينش اللي غيعطيها لك. نتهلاو في روسنا ونبرحوا روسنا علاش لا. وحتى لهنا غنقول لكم البنات بسلامه عليكم، وغنخليكم مع واحد الخريجه اللي غزاله في البادية. انا خطيبه مصور تجبيني تجبيني مصور تجبيني وهي السينيه بنحبها بتجبيني تجبيني مصور تجبيني هي الجودة مصور تجبيني تجبيني مصور تجبيني وشوفي نحبها وين على تجبيني ومعلمة مصور تجبيني عجبيني مصور تجبيني عزيز عليك مصور تجبيني تجبيني مصور تجبيني وتعتبرك مصور تجبيني تجبيني مصور تجبيني فاطمة مصور تجبيني تجبيني مصور تجبيني عايز بيتي وحل الباب تجبيني. يا سري خطيبة خطيبة وشوفي يا البيضة العالية، البيضة العالية، وشوفي.